Toujours صباح الوطنية، معكم ال coach شاكيب من القاعة الرياضية المتواجدة في جهة العامي. اليوم جينا نحكو على الناس اللي حابة تحبس الدخان. Donc كاع نعرفو بلي، على بالنا بلي 45 مليون جزائري، مانيش حنقول كاع يتكيفو، mais la majorité تاع الناس يتكيفو، ما قدروش يحبسوا التدخين وما على بالهم بلي déjà الدخان، التدخين كما نقولوا بالعربية، يسبب سرطان الرئة، cancer de poumon. وكاين ناس ما على بالهاش واش تحب دير، mais حنا ننصحوهم. كاين des salles de sport، كاين des piscines. ما احنا ما راناش contre تاع الناس اللي يحبوا يحبسوا الدخان. يقول لك انا ما نقدرش نجي ندير sport parce que انا نتكيف. لا لا، تقدر تجي دير sport خويا، تقدر تمارس، كيما نقول لك، تجي دير هنايا ال vélo، تقدر même برا تاعك تشري un vélo ولا كي دير 5 دقائق ولا 10 دقائق marche باش تdégager كاع الدخان اللي كيفو déjà، beaucoup plus كاين رانا نشوفو كيف حتى 2 paquets par jour، و تلقاه عنده قريب 30 سنة، 40 سنة وهو يتكيف. كي يجي باش يحبس الدخان يقول لك انا ما نقدرش parce que عندي انا الدخان بديتو صغير، وكي ندخل ندير sport ما نقدرش ندير sport parce que ما نقدرش نتنفس، ما نقدرش، قلبي ما يوجعني. mais انا ننصحك، رانا هنا، مرحبا بك في اي وقت، نورو لك. ما كاش عفسه ما تقدرش، ما كاش عفسه ما تقدرش. تقدر même تجي لهنايا خويا العزيز، دير عندك le tapis تاعك، حاب دير ال vélo، عندك la piscine، عندك même برا كي تتعشى ولا تخرج دير 10 دقايق marche راك ça vaut le coup. Plus de ça، تحب تنوض صباح ربي تمشي ولا دير petite foulée تاع 10 minutes ou bien 15 minutes، juste parce que عندك la respiration تاعك كانت ناقصه، تولي تrespirer bien، surtout صباح ربي تrespirer الهواء النقي شغل، parce que رانا نشوف فيهم الناس اللي مساكن شغل ما يقدرش même pas يrespirer اصلا، ما عندوش la respiration. انا نشوف فيهم كاع يتيك مساكن عنده des problèmes de l'asthme، ما مسكين بال pompe تاعو. كاين la piscine، يجي يدير la piscine تاعو ما عندوش même pas le souffle، يدخل للبحر. كاين يلحق وقت الصيف يروح للبحر يقول لك ما نقدرش، parce que علاش؟ عنده la phobie. La phobie تجيه من ما يقدرش يrespirer parce que تخاف يحكمو la crampe ولا ومن بعد la respiration تاعو ما يقدرش يrespirer، يخاف. Mais تقدر تجي دير sport au lieu الدراهم هذوك اللي ترمي فيهم في الدخان تاعك تاعك في صحتك، تقدر تجي تخلص. رانا هنا نورو لكم، ما كاش عفسه اللي ما نقدروا لهاش ولا، الحمد لله. وحنا كما يقول لك رانا هنا باش نخدموا، رانا هنا باش نعاونوا الناس اللي jamais مارست الرياضه. مادام تشوف واحد عنده 40 سنة ويتكيف، سما donc jamais دار sport. يقول لك انا بديت الدخان على l'âge de 11 ans، 12 ans. دوك رانا نشوف فيهم les adolescents تاعنا على 13 سنه، 14 سنة راه يتكيف، سواء الدراري ولا البنات، نحكي en général. مانيش حنقول لك انا حبس دخان تمتم، ما تقدرش تحبسو. كاين اللي يقول لك انا نكيف 2 paquets cigares، 3 paquets cigares par jour، تقدر تحبسو ولا تمتم؟ Impossible. ما ينقص غير بالعقل. علاش حنا نشوفو الناس مقلقين بزاف؟ Déjà la majorité تاع سوا رجال ولا نساء ولا مسكين، تلقاه يحبس arrêt cardiaque ولا عنده problème في les poumons تاعو، بعيد شر عليكم، عنده un cancer في les poumons تاعو. منين؟ من الدخان. Plus de ça، تلقاو les poumons تاعهم شغل كيما نقول لك بودرون، ما تقدرش même pas في السكانر في، ما يقدرش même pas تشوف فيه. Mais هذيك ابتلاء من عند الله، وكما يقول لك الواحد مرحبا بكم، وان شاء الله ما نكونوش طولنا عليكم.